Hello and welcome to this new video series in which we will learn English. غادي نكملوا بالعربية ما تخافوش، بقاو معايا. اللغة الإنجليزية. بزاف فيكم اللي كيشوف اللغة الإنجليزية على أنها شي حاجة اللي صعيبة أو لا تقد تاخذ بزاف ديال الوقت باش يلاه تعلمها. اللغة ماشي هي حاجة اللي هي أدبية، اللغة هي حاجة علمية، وباش تعلمها كيخصك تعرف المكونات اللي فيها. معايا إن شاء الله غادي نوريكم مكونات اللغة في هذا الفيديو اللي فيها أقل من 2 دقائق. مكون اللغة الأول هو الفوكابولير. إذا كان عندك الفوكابولير واللي هو المصطلحات غادي تقدر تكون كتعرف تقريبا 50% من اللغة. ثاني مكون اللي غادي يعاونك مع الفوكابولير هو الجرامر او باللغه العربيه التراكيب. الا عرفتي كيفاش تركب جمل مفيده هنا غادي تكون دزتي المرحله الثانيه واللي هي 70% ديال اللغه. الثالثه واللي هي بزاف الناس كيتجاهلوها وما كيعطيوهاش الوقت ديالها هي الفانكشنز، ونقدروا ندخلوها في التحويلات وندخلوها حتى في علم اللغه اللي فيها السياقات. فانكشنز هي اللي كتعطيك القابليه باش تعرف كيفاش تستعمل اللغه ديالك، تستعمل يعني الفوكابولير ديالك والجرامر ديالك في كل موقف. فمثلا باش تاسف ولا باش تطلب شي حاجه ولا باش تشكر او لا هذو كلهم سياقات داخلين في الفانكشنز وخاصك تعرفهم. وكيف ما كتشوفوا هاد الثلاثه ديال المواد هما الاساسيين في اللغه. غتبقى لنا الماده الاخيره واللي هي الرابعه واللي عليها طالع الفيلم كامل وشاده تقريبا 20% ديال اللغه، هي البراكتيس يعني التدريب. براكتيس فيه 3 ديال الانواع: listening, reading او writing. هاد 3 الحوايج هما اللي غادي يعاونوك باش تسقل اللغه ديالك في كل مرحله من التعلم ديال الفوكابولير، جرامير والفانكشنز. وبلا هاد المكونات بربعه بهم اللغه ديالك غادي تكون ديما فيها نقص سواء من الفوكابولري او لا جرامر، وغادي يكون مشكل الا ما كنتيش كدير لا براتيك حيت ديما تبقى تعرض راسك للنسيان. قبل ما تسالي هاد الفيديو بغيت نعرف علاش باغي تتعلم اللغه الانجليزيه. شارك معنا الراي ديالك في التعليقات وبارطاجي الفيديو مع صحابك باش تعم الفائده. باي باي.